مرحبا شباب. اليوم الفيديو تبعنا فيديو طبخ، بس طبعا مش اي طبخ، طبخ غريب واشي جديد. طبعا عملنا المرة الماضية شكشوكة، وعملنا كمان لسان البقر. اللي ما شافه يروح يشوف لسان البقر، اشي بشهي. اليوم طبختنا صاجية أردنية. طبعا تفتح اليوتيوب تلقى مليون صاجية حدا عامل، بس احنا اللي بتميز عنا الصاجية تبعتنا تختلف طعمها عن كل الفيديوهات، مع انه تقريبا نفس المكونات، بس الفن طريقة التحضير. خليكم معانا عشان تشوفوا الصاجية الصح والتكات تبعاتها. راح اعطيكم هسه المكونات على السريع، واشرح لكم اثناء العمل امتى بنحط كل مكون بالشكل الصحيح. طبعا المكونات اللي هي دهنة الخروف، تمام، لحمة، وراح نحكي كل اشي بالتفصيل واحنا بنشتغل. بصل، كمية كبيرة جبل من البصل، فلفل حلو، فلفل الوان طبعا زي ما انتم شايفين، وفلفل عادي، ثومة، ماجي، زيت زيتون، ملح، بهارات اللي هي عبارة عن هيل وفلفل اسود، دبس رمان، صويا صوص. خلينا نبلش. اول اشي بتنعمل الصاجية، بدك تعملها بالغاز على البيت بصير، بدك تعملها على الفحم بصير، بس اذكى اشي تنعمل على الحطب. اذا ما عندك حطب اعملها كيف ما بدك. هلا الصاجية بتنعمل بهذا الصاج، عشان هيك سموها صاجية. خلينا نبلش بالخطوات، خليكم معنا. بنولع النار وبنحط الصاج على النار ونخليه يسخن شوي. بنحط اللي هي دهنة الخروف، وهاي اهم اشي في الموضوع. اللي بحكي لك دهن الكوليسترول لا ترد عليه، العمر واحد والرب واحد، كل وانبسط. واصلا الدهنة هاي بتفتح الشرايين. خليها لحد ما تذوب كويس. وهسه بعد ما بارت اللي هي زي ما انتم شايفين واعطت بلشت على صفار، بنحط اللحمة. طبعا احسن لحمه انه للصاجيه اللي هي لحمه الخروف، بس اذا ما في خروف كله بمشي، يعني لحمه عجل كمان بتمشي، بس اذكى شيء لحمه الخروف. بس اذا عملت لحمه عجل اللي هي بتخليها كانها لحمه خروف. خليكم معي. طبعا بنغطيها لمده دقيقتين. وهسه بنحط عليها البهارات. نحط الفلفل الاسود، ونحط شوية هيل، بنحرك وبنغطيها دقيقتين. هسه بنفتح عليها وبنحط الصويا صوص، حسب رغبتكم. بنحط دبس الرمان وبنحرك. هسه بنيجي لأهم خطوة اللي هي البصل. البصل بنفرده على الوجه زي هيك، ما بنحركه. شايفين كيف؟ نخليه زي هيك على الوجه ونسكر عليه بدون ما نحركه.
ونخليه تقريبا 3-4 دقائق زي ما هو هيك بدون تحريك. وهون هاي سر ولسه هسه بنفتح عليها وبنقلبها. وبنغطيها. وزي ما شفتوا البصل جبل من البصل، شو ما بتقدروا تحطوا بصل حطوا قد ما تقدر تستوعب الصاجية. هسه بنفتح عليها وبنيجي للخطوة الثانية. هسه بنحط عليها الفليفله الالوان، فلفل وفلفل نفس ما عملنا بالبصل على الوجه. بنحط كمان تومه، بنحط الفلفل الحار حسب الرغبه. ونرش عليها رشة ملح. أنا بستخدم ملح هيمالايا لأنه مفيد جدا، مليء باليود. وبنحط عليها رشة زيتون صغيرة. بنحط كمان ماجي، وبعديها بنسكر عليها زي ما عملنا بالبصل. نفتح عليها وبنقلب. بنظل هيك بنفس الطريقة دقيقتين ومنقلب، دقيقتين ومنقلب لحد ما تتذبل وتستوي على الآخر. هسه بنفتح عليها بعد ما قلبناها أكثر من مرة زي ما انتم شايفين استوت. هسه بنعملها زي هيك. طبعا أذكى خبز يتاكل معها اللي هو خبز الطابون المفروض أو أي خبز تاني. إذا عندك خبز طابون مفروض بتجيب الرغيف بتحطه عليها زي هيك دقيقة عبين ما يتنكه بطعم اللحمة، وبعدين بتشيله. لهون بكون طبختنا لليوم خلصت. إذا عندكم أي إشي ثاني طبخات حابين نعملها اكتبوا لي بالتعليقات، واللي جربها على الطريقة تبعتي بتمنى يكتب لي بالتعليقات بس كيف الطعم وصحة وعافية.